السلام عليكم. كي عاملين؟ كلشي بخير، صحة لاباس، الحمد لله. هاد الفيديو خاص بالمواليع ديال الطيور. غادي نحاولوا نهضروا على هادوك الشرابات ديال الماء ولا دوك السقايات ديال الماء اللي جميع المواليع كيعرفوا هذيك الطريقه، بان اللون الاخضر ديال الشمس كيكون في هادوك الشرابات، كيلصق في هادوك الشرابات ديال الماء. وباش يمكننا نحيدو داك الفضوريه كنلقاو معها بعض الصعوبات وبعض المشاكل، وانتم دابا اللي كتشوفوا دروكا ما كاينش ليها تحيد. ولا حتى دابا فكرت في هذا الفيديو غادي نسمعوا واحد البارتيه بسيطه وجميله وكتخدم لهاد المهمه، وكنتمنى هذا الفيديو يعجبكم. تحياتي للجميع.